مساء الخير. ما عرفتش شكون اللي كاتب عليا هاد الشيء هذا، وكنقول لهم الله يعني ياخذ الحق في اللي جالس كيشوه في السمعة وتينقل هاد الاشاعات، هاد الاخبار الكاذبة. انا بخير والحمد لله على خير. الساعة الان 4:30 صباحا، والشارع مازال عامر بالناس مكتظ. والان كان يلا لقى الرئيس رجب طيب اردوغان لقى الخطاب ديالو اللي تيأكد فيه على ان هاد الانقلابيين فشلوا في الانقلاب ديالهم، وبان الشعب التركي لبى النداء ديال الرئيس في 5 دقائق كلشي نزل الشارع، والحمد لله كلشي مازال في الشارع، ويعني كاينه واحد السيطرة تامة، يعني ما كاين والو. ما فهمتش علاش كنت في اجتماع بمقر الحزب، ما شفتش عاد دابا حلت كنشوف هاد الرسالة اللي صيفط، ما فهمتش بدون تعليق، يعني ما عندي ما نقول في التعليق هذا، يعني كله وضميره.